السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. دلوقتي هنحتاج ملفات الحماية الخاصة بينا وهي Protected Access. هاجي أعمل لها فك ضغط، أشغل ملف الرن. هبدأ دلوقتي أكتب admin 1 2 3 وهضغط على ترس الإعدادات أولا، وهختار البرنامج الخاص بيا اللي أنا عملته، ربط الأكسس مع خرائط جوجل. ده البرنامج اللي أنا محتاج إن أنا أحميه، والباسورد الخاص بيه 1 2 3، وهضغط حفظ. قال لي تم الحفظ بنجاح. دلوقتي ممكن اغير اسم الادمن والباسورد الخاص بيا علشان محدش يعرف يدخل تاني على الاعدادات ولا يدخل على الملف ولا يعرف الباسورد الخاص بالملف. نيجي دلوقتي نشوف البرنامج فعلا هيشتغل ولا لا. هنيجي نفتح بالادمن 1 2 3 ونضغط لوجن. فعلا فتح معايا برنامج تحديد الموقع، وده برنامج ان شاء الله هنعرضه في الفترة القادمة. بيحدد لي المسافة بين اي عنوانين انا بكتبهم. عندنا النهارده ملف اكسس. ده برنامج اكسس وهو عبارة عن تحديد الموقع، برنامج لتحديد المسافة بين اي عنوانين. بيعطيني المسافة بالكيلومتر او بالمتر، وبيعطيني المدة بالسيارة، وبيعطيني كمان الخريطة الخاصة بالموقع. في فيديو قادم هنشرح الكلام ده ان شاء الله، ولكن النهاردة احنا عايزين نحمي البرنامج الخاص بينا. ولنفرض ان انا عايز احمي برنامج ربط الاكسس مع خرائط جوجل. طيب البرنامج ده دلوقتي مش محمي، يعني بدخل على كل حاجة فيه مش محمية. هبدأ احمي البرنامج الخاص بيا الاول برقم سري. والكلام ده هنعمله ازاي؟ هنضغط على كلمة فايل او ملف ونختار اوبن او فتح، ونيجي نختار الملف الخاص بينا. شوف احنا حاطين الملف فين. الملف اهو، ربط الاكسس مع خرائط جوجل. اول حاجة لازم افتح الملف ده كفتح حصري او اكسكلوسيف، فهضغط على الشيفت واضغط على اوبن اكسكلوسيف. هضغط هنا على كلمة فايل او ملف، وهعمل باسورد للملف. مثلا احط 1 2 3 1 2 3 وهضغط موافق واضغط موافق. كده خلاص الملف بقى عليه باسورد وبقى محمي بباسورد الشركة، ودي حماية فائقة. طيب انا دلوقتي عايز اعطي الملف ده لحد يشغله بدون ما اعطيله الباسورد الخاص بيه. طيب الكلام ده نعمله ازاي؟ دلوقتي هنحتاج ملفات الحماية الخاصة بينا وهي Protected Access. هاجي اعمل لها فك ضغط، هينزل لي ملفين. هبدأ اشغل ملف الرن. هيقول لي تفعيل النسخة التجريبية. هضغط على تفعيل النسخة التجريبية. قال لي شكرا لتفعيلك النسخة التجريبية. طبعا اعطاني مدة تجريبية لتجريب البرنامج. هبدأ دلوقتي اكتب admin 1 2 3 وهضغط على ترس الاعدادات اولا، وهختار البرنامج الخاص بيا اللي انا عملته، وهو برنامج ربط الاكسس مع خرائط جوجل. ده البرنامج اللي انا محتاج ان انا احميه، والباسورد الخاص بيه 1 2 3، وهضغط حفظ. قال لي تم الحفظ بنجاح. دلوقتي ممكن اغير اسم الادمن والباسورد الخاص بيا علشان ما محدش يعرف يدخل تاني على الاعدادات ولا يدخل على الملف ولا يعرف الباسورد الخاص بالملف. فهكتب مثلا علي، وهعمل الباسورد مثلا 3 5.
وهضغط حفظ وهعمل خروج. وبالطريقة دي لو جيت دلوقتي عملت ادمن، كتبت ادمن 1 2 3 وضغطت على الترس، فتح لي الاعدادات الخاصة بالمستخدم العادي، ولكن ما فتحليش الاعدادات الخاصة بمطور البرامج، ولا هيقدر يدخل على الفايل ولا على الباسورد الخاص بالفايل. دلوقتي هو فقط يقدر يدخل يغير الادمن، الباسورد الخاص بالادمن، الكلام ده كله. طيب نيجي دلوقتي نشوف البرنامج فعلا هيشتغل ولا لا. هنيجي نفتح بالادمن 1 2 3 ونضغط لوجن. فعلا فتح معايا برنامج تحديد الموقع، وده برنامج ان شاء الله هنعرضه في الفترة القادمة. بيحدد لي المسافة بين اي عنوانين انا بكتبهم. يعني لو كتبت مثلا من مثلا القاهرة الى اسوان وضغطت انتر، هيجيب لي المسافة بين القاهرة وأسوان، وهيجيب لي الوقت بين القاهرة وأسوان بالساعة. وأقدر أضغط على عرض الخريطة ويبين لي عرض الخريطة زي ما احنا شايفين المسافة بين القاهرة وأسوان، ويجيب لي كمان 10 ساعات ونص و878 كيلو. طيب ممتاز. دلوقتي لو خرجت من البرنامج كده خلاص البرنامج بتاعي محمي. لو جيت ادخل عليه هلاقي ان الملف الخاص بيا محمي بباسورد، فمش هقدر ان انا افتح الملف. يعني لو هو حب يدخل على الملف نفسه مش هيقدر، لكن يقدر يستخدم البرنامج بكل سهولة عن طريق البرنامج الخاص بينا بحماية الاكسس. وده طبعا محمي وما يقدرش ان هو يخترقه لانه معمول بنظام EXE. طبعا الكلام ده مهم جدا لانه هيحمي البرنامج الخاص بيا. اولا ان البرنامج ده مش هيشتغل على جهاز تاني غير الجهاز اللي انا هفعله عليه. انا دلوقتي لو اخدت الملفين دول نسخ او ال3 ملفات دول نسخ وحطيتهم على جهاز تاني مش هيقبل يشتغل، وهيقول لي برجاء تفعيل البرنامج. يبقى انا دلوقتي حميت الملف الخاص بيا من النقل وحميته كمان من التعديل، لانه مش هيقدر يدخل على الاكواد الخاصة بيا ولا هيقدر يشوف الاكواد الخاصة بالبرنامج الخاص بيا. للناس اللي محتاجة ملفات الحماية برجاء دعم القناة كداعم ماسي، ان شاء الله يحصلوا على الملفات الخاصة بحماية الاكسس بصفة دائمة، ويقدروا يحموا اي ملفات اكسس ويقدروا يستخدموها بشكل شخصي او تجاري. ويا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد في عالم الأكسس. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.